سلام. سلام مدام سعاد. اييه، هي انا. انا اللي صيفطتني عندك نعمه. اه، تفضلي تفضلي. سلام عتيقه. وعليكم السلام حبيبتي. ايوا راك سيره. اه، انا باقا شوية مرونه. كنت انت غير في الاول، دابا تولفي وتولي يديك خفيفة ويولي يجيك هادشي ساهل. بغيتك عاد تونسيني تنولف. علاش، مناش خايفة اختي عتيقه؟ ماشي خايفه، غير عرفتي راه اول مرة كندير بحال هكا ومولفاش ندير شي حاجة وانا مخبيه وانا مخلوعه. هادي الدنيا اختي عتيقه، نهار طالع ونهار هابط، كل مرة وشنو. عندك الحق، عندك الحق، والله ما نكذب عليك، بعض المرات كنقول يا ربي نكون حتى الحلم، نكون انا ناعسه ونفيق ترجع الوقت كي كانت. اين وقت اختي عتيقه؟ اه، وسيري، الله يسهل عليك، الله يصوب لي. يلا سيري، الله يعاونك، الله يجيب تيسير. امين. غادي يبان فلوس كاع. غندير لكم كما كتعجبني، اش باغا تشوفي، اش باغا تشوفي؟ خديجة خديجه، الله يهديك، حلي الباب. دخلي، تفضلي. السلام عليكم. السلام، شكون؟ فرمليه جديدة اللي غتقابلك. شو سميتك؟ سميتي زينب. شوفي. صافي زينب. صافي سعاد، طلعت لك في راسك، باغا تفكي مني. ماشي قدام الناس فها هادشي عندك، هذا وهذا وهذا في الصباح قبل الفطور، هذا ومن بعد الفطور، هذا واحد قبل الغدا، وهاد البرا هادي دوكي عليه قبل ما ينعس، وحده في الصباح. صافي ساهل. صافي، بارك عليك، بارك عليك من البكا. صافي صافي صافي، ما بغاش يسكت، ما بغاش يسكت. غادي الحليب كاين في la pharmacie، حتى شي حاجة ما بغاش يدير. سير جيب لي عافاك شي سكاته. النهار كامل وانت كتقول لي نمشي نجيب لي السكاته. شنو بغيتي ندير لك؟ ما عرفتش، هي ماما كتقول لك شنو ديري. غتقولي رضعيه. اش بغيتي نقول لها؟ لا ماما ما عنديش الحليب، عرفتي شنو ولا؟ شنو هاد الهضرة هادي؟ راه بزاف ديال العيالات ما كيكونش لهم الحليب. شنو غندير لك؟ شنو غندير؟ انا راسي غيتفرق عليا بالبكا. غير بشوية، راه الحليب ديال الجوع هادي ما يبكي، شوية الصبر. ماما. قول لها ما نقسمش لي الحليب، شنو غادي ندير؟ قول. oui ماما، راه انا كنت غنعيط لك، انا ما بغاتش تشد ليا الحليب، ماما جربت كاع الانواع، هي كاع اللي باغا جربتها. لا، انا ما عنديش الحليب، ما عنديش، تقطع ليا، ما بقاش ليا. لا والو ماما، تنقطع. شنو سميتو؟ دابا ديرو ب l'orange قلتي. يلا صافي، قطعي قطعي ماما، صافي، يلا بسلامه، ترى ونعيط بسلامه. شنو قالت لك؟ قالت لك سميتي ورقة شوية بشويه. ويلي، باقا هنا؟ انا يعني مشينا نديرو معاك le geste. علاش غادي نعلمك؟ انا بحالك مشهوره؟ بغيتي تجيب لي الناس يستقبلوني ويعطوني الورد، وانا راه انسانه عادية بحالي بحال الناس. وانا بعدا كنحسدك. علاش كتحسدني؟ نقدر نجلس بعدا؟ لاش، مرحبا بك. واخا انايا ما نشرح لك، ما غاديش تحسي بيا. وين هي؟ ما فهمتش باش نحس بك. ما كنحس براسي à l'aise، ما كنقدرش نمشي لكاع البلايص. دابا انت ما حاملش راسك حيت الناس يحمقوا عليك وتبغاو يجيو يتصوروا معاك وتبغيوك، ماشي علاش؟ ماشي لهاديك الدرجه. المهم هاد الموضوع خصك تجي لي بعقلي، نقدر نعرض عليك العشاء. وا شنو نقول لك، ما عرفتش، مازال عندي les rendez-vous، تنلاقى واحد السيد، ما عرفتش شنو وقيت غادي يسالي النهار ديالي باش نقول لك شنو عندك. حاول تلقاي شي وقيته. غادي نحاول، واخا ماشي مشكل، غير هو ما نقدرش نوعدك، ما عرفتش واخا غادي نسالي، ساليت بكري ان شاء الله عيدك. ما نعرفتش. واخا، يلا سير بكري. نعمة. يا سيدي. اش عافاك شوف لي راك. Avec plaisir سيدي، يلا بسلامة. ميرسي. حلو الباب وحلو الباب، حلو الباب، عطوني ولدي، عطوني ولدي، ماشي شهادة معكم يا الشفارة، شفتوا لي ولدي، عطوني ولدي، حلو الباب، حلو الباب. واش كاين انتيا؟ شنو دايرة لي قدام داري؟ ما كتحشميش؟ عطيني ولدي، بغيتي تشوفو، حرمتيني، ما خليتينيش نشوفو، بغيتي تشوفو. فرح، جنيتك، مش هذا هو الاتفاق اللي اتفقنا عليه النهار الاول؟ ماشي اتفاق اتفقت معاك انا اتفقت معاك، نعطيك بخاطري ماشي تشفى لي وتهربي. انا خرجتي لي ولدي، الله عمرك تشوفي هذا وجهك، ما تعاودش تشوفي هذاك الوجه، انا متاكدة عمري باقي نعاود نشوفك. ولدي كتهضري عليه. منين انت يا زينب؟ انا من دوار ولاد عبو. دوار ولاد عبو فين جا؟ سي طه، واخا نعت لك ما غاديش تعرف فين جا دوار ولاد عبو. تبارك الله عليك، فين تعلمتي هادشي؟ تعلمت مع سي ناصر راجلي واللي علمني كلشي. هي مزوجة؟ لا، كنت مزوجة، سي ناصر مات الله يرحمه. الله يرحمه. علمني بزاف ديال الحاجات وكان كيعاملني بحال بنتو. واش ما كتعرفي ديري اخر؟ صراحة اللي بغيتي سي طه، نقدر نقرا لك journal، كتاب، ولا نقرا لك رواية. الا لقيتي شي حاجة اللي تقدر تفيدك قولها لي، انا نتعلمها، ما عندي حتى شي مشكل. تبارك الله عليك زيدي بزاف، تبارك الله عليك. خرجي دابا معاك، انا ما حقاش بيك، ما عرفتش بغيتي تهربي وتهربي معاك، وحق الله لا خرجت لكم من هنا، والله ما خرج لكم شي واحد، والله ما جيت في ولدي. غير شوية عادي، خواتك قدامك، غير شوية، الناس كتسمع، مالك؟ كريم ياك ياك، انا ما اتفقتش معاكم ديروا فيا هاد الحالة. كريم، بغيت نشوف ولدك، بغيت نشوف ولدك. ما ديريش في راسك انت هاد الحالة، غير بشوية غير بشوية عليك. ثقي بيا، هذاك الوليد راه انت يمو، انا ما غاديش نفرط فيك. تكذب، انت كتكذب عليا دابا، كتقول لي الهضرة هي تتخطط كلشي، هي كدير كلشي. ياك انت ماشي ديتي درت لي ديك الحالة وخدت لي ولدي وحدني في الخلا. صافي بشوية، كنقول لك بشوية، باش غادي يفيدك دابا هادشي؟ هو الغوات فين الناس كتشوف، مالك؟ انتوما اللي بغيتو هاد الشوخ، انتوما اللي وصلتوني لهادشي كله، انتوما انت اللي وصلتي راسك لهادشي. النهار الاول اللي جيتي حتى شحال ما ضربت على يدك، جيتي على خاطرك وانت اللي قبلتي بالاتفاق اللي تفاهمنا عليه. الا كنتي انت كترجعي في هضرتك، انا عندي كلمة واحدة، يلا زيد كريم حياتك. كريم عافاك، كريم، كريم عطيني ولدي عافاك، الله يرحم لكم الوالدين، عطيوني ولدي. عفاف، اخر مرة غادي نطلبك، واش ما بقاتش فيك هاد المرة؟ دخلها تشوف غير ولدها، واش انت قلبك قسى على الدرجة؟ الا دخلتها غادي تزيد تصرم، ما غاديش تبغي تقلع عليا من هاد الدار، واش ما كتفهمش؟ سمعي، واش كتسمعي؟ حمي غير هاد الوليد، ما بقاتش فيك هي، يبقاو فيك هاد الملائكة. انت ما بقاش فيك الولد، انت بقات فيك هي اللي مرمية برا وكتغوت، ياك؟ واش مولاي احمد ماشي ولدها؟ مليون مرة كتعاود لي هاد الهضرة كريم، مليون مرة عييت صبرت منها، ومليون مرة غادي نقول لك لا، ما بقاش ولدها، مولاي احمد ولا ولدي انا، كتفهم؟ ولا عطونا عليها وشفراتو لينا وهربات به، باش غتنفعنا ديك الساعة المحنة ديالك؟ راه قالت لك غادي ندخل غير تشوفو. قالت لك غتدخل غير تشوفو، واش انت دابا كتبوهال ولا كديرها بالعاني ولا شنو؟ من الاخر دابا، واش من حقها تشوف الولد ولا لا؟ لا، ماشي من حقها، حيت الا مشات حتى حطات عينيها في عينيه ما بقاش غادي تردو ليك مازال، كتفهم؟ شوف انت كيفاش دايرة عليه، ما ولدتي ما حملتي، هي مسكينه ليها سالك رجع 9 شهور، ما ديريش راسك دابا في بلاصتها. انت اللي خاصك دير راسك في بلاصتي. ما فهمتش، انا ما فهمتش، واش انا مرتك ولا شنو؟ واش السيدة يلاه تعرفتي عليها البارح كتدافع عليها بحال هكا ومحروق عليها، وانا كريم ما قدرتيش تجاوب، ياك ما قدرتيش؟ نقول لك علاش؟ حيت انا عارفه شنو كيدور لك تحت راسك، وما عندكش الشجاعة تقول لي شنو كيدور لك تحت راسك ديال بصح. موسى. نعم. جيت تاخد واحد قرعه صغيرة كحل وتشرب. صافي دابا، صافي دابا. السلام عليكم. وعليكم السلام. لاباس، لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله، الله يحفظك. اختي عافاك، بغيت شي كحل الوالد، الله يجزيك بخير. واخا، شوف راه عندي جوج انواع، هذا كيديروا الدريات بزاف، ياك؟ غادي نعطيك هذا مدقوق، تيدقوا العيالات، تيجيبوا واحد السيدة غترحم ليا الوالدين. الله يحفظك اختي، الوالدة ضارة عينيها، بغيت يكون شي حاجة مزيانه صافي. غادي يصلح لي اخويا والله. بارك الله فيك. هاك. مرحبا اختي. الله يخليك، الله يخليها لك. الله يحفظك اختي، شكرا. هاك. شكرا. الله يحفظك، ربي يخليك، شكرا. الحمد لله والشكر. السلام عليكم. وعليكم السلام سيدي. عافاك، يلاه تزوج، بغيت ندير بعدا شي حاجة. واخا خير، مبارك مسعود، الله يخليها لك اخويا. عاد شوف، السوق ما غنعطيش، لان الا كانت المدام كدير الصباغه ما تصلحش ليها. عاد خويا غنعطيك هذا ديال الكريم ديال لبان الذكر، زوين سميتو الوجه ديالها تصفي، ياك؟ وغنعطيك حتى هاد كريم الورد تا هو مزيان، راك عرفتي هادشي كيبغيو العيالات. واخا. وغادي نعطيك ما ورد، وغادي نزيدك غنزيدك. بارك. صافي هاك اخويا، عندك 30 درهم. هاك اخويا، مبارك مسعود، غيثبت الغرس اخويا، هاك. كملي يا صاحبي، عطيتك 200 درهم. 200؟ لا خويا، عطيتني 50. لا، عطيتك 200 درهم، انت رجعي فلوس، رجعي، يلاه تشري تشرب فلوس، رجعي فلوس. اش معاك اخويا؟ مأكد اختي، هانتي شحال بالسيري 47، 48، 50، 51، شوفي هذيك تكون عندك 49. ما عرفت اخويا، والله ما عرفت. شحال تأكدي راه. شحال هذوك اخويا عندك؟ 47، 48، شحال هذيك 49. 49. 50، 51. يلاه تيريت اختي. واخا انا بغيت والو. لا ما بقيت بغيت والو. انا قلت لك. لا والله صافي بقيت بغيت نشري والو. صافي عطيني. صافي. بيع ما شري. اسمح لينا اخويا. سامح اختي. وهذا ولدي.